اذا بعطيكي 100 دولار بتتركي الشغل هلا لمدة 10 دقائق؟ ما تسالي حدا، هلا دغري. لا، اذا بعطيكي 100 دولار هلا بتتركي شغلك لمدة 10 دقائق؟ لا، صعب. لا، اذا بعطيكي 100 دولار بتيجي هلا بتتركي الشغل لمدة 10 دقائق؟ بلا ما تسالي حدا، هلا هلا هلا، يا بتطلعي بالسيارة هلا يا بمشي. تطلعي؟ بلش الوقت. شو اسمك؟ أنا زينب. زينب، مديرك بيعرف انك فليتي؟ لا. لا عن جد؟ اذا دق لك قولي له عم بعمل 100 دولار وهيدي break من الشغل. ايه، شو بدي أحلى من هيك؟ شو بدك اغاني؟ ما في احط لك اغاني، عم صور بالتليفون. لا عادي عادي. اذا حدا قال لكم اطلعوا معي بالسيارة ما تطلعوا، ما تعملوها. ليه؟ حدا هيك غريب اجى قال لك اطلعي بالسيارة، بتطلعي معه بالسيارة؟ هلا انت بعرفك لانه شايفتك دايما. Okay، الا اذا في 100 دولار بدها. بتعرف انا صار لي جمعتين off. عن جد؟ اليوم لجيت، اليوم اول نهار الي. واليوم حيكون اخر نهار لإلك اذا هيك. هلا بدقوا لك، بدق لك المدير وينك؟ عم جزر 10 دقايق. اذا بقول لك شيء المدير كذا هيك انا ما خصني. لا لا عادي. انا بعد في 20 ثانية. 5، 4، 3، 2، 1. خلصوا. خلصوا ال 10 دقايق. نوصل زينب، بدنا نوصل زينب هلا. ميرسي ميرسي كثير الكم، bye. تمت العملية بنجاح. اعملوا follow.